Les filles، ان شاء الله تكونوا بخير. Moi je vais bien، الحمد لله. Ben اليوم راح نديرو une petite fleur facile à faire، تقدروا تقرنيو بها فوق مخبز، كيكات، كيما تحبوا. Bon، هادو ال matériel اللي نسحقو في la fleur نتاعنا. Bon، نحكمو العجينة rose، نطرحوها. ولازمش تكون خشينه بزاف باش la fleur تاعنا ما تجيش بشعة. Voilà، كون تكون تلصق لكم ولا سبودريوها بالمايزينا ولا بال sucre glace. Voilà، دوكا on va former trois cœurs. Voilà. واش نحكمو دوك نديرو les cœurs تاعنا. Voilà، نحكمو وحده نروليوها كيما هاك. Voilà، bon نكملو نديرو la même chose pour les trois cœurs تاعنا. Voilà، كيما هكا. نحكموهم، نحكمو la lame تاعنا، نقصوهم قد بعض. Voilà، كيما هكا، بوانتيهم شوية. Voilà، ونحكمو العجينة نتاعنا verte، تعرفوها. نطبعو 3 feuilles. Voilà، نحكمو نلصقوهم ب la colle alimentaire. Voilà. La même chose de la fleur كاملة. Voilà. والشايط هذا نحيوه، تشوفوا على قياس الحبة نتاعكم كيف حابينها وكله. Voilà، هاي la fleur نتاعنا facile. نخليكم les filles la prochaine vidéo ان شاء الله. Bisous.